نقدم لكم من سلسلة القصص المصرية الفراشة والزهرة المتوحشة، تأليف محمد صديق المزاتي، قراءة سالم عصر. الفراشة والزهرة المتوحشة. حنان فراشة ملونة جميلة الشكل. كانت حنان تحب كل شيء في الحياة: الزهور، الشجر، الناس والحيوانات، والسواقي التي تدور فتخرج من بين تروسها ألحانا تجعلها ترقص. كانت حنان تحب أمها حبا كبيرا، ولكنها تكره نصائحها المتكررة وكأنها دروس يومية: افعلي كذا وتفعلي كذا، هذا خطأ وهذا صواب. لذا لم يكن غريبا أن تستمع إلى الدرس الأخير دون أن تفهم منه شيئا، فلقد حفظت هذا الكلام. في صبيحة اليوم التالي وعند شروق الشمس تمطت حنان وهي تستيقظ على عبير الزهور فاردة جناحيها الصغيرين. قالت حنان: هذا اليوم رائع، إن هواءه محمل بعطر الزهور، وتروس الساقية تخرج نغمات فرحة وتقول لي: هيا أيتها الفراشة الصغيرة لترقصي على نغماتي. قالت حنان وهي تحط فوق الزهور: هذه وردة أعرفها من لونها الأحمر ورائحتها الجذابة، وهذه فلة بيضاء كقلوب الصالحين، وتلك زهرة عباد الشمس الشهيرة. إنها تعشق الشمس عشقا أزليا، وتنظر إلى وجهها النوراني أينما ذهبت. ولكن ما تلك الزهرة البديعة التي في آخر الحديقة؟ إنني لم أراها ولم أسمع عنها من قبل. خطأ ما تقوله أمي وما تردده على مسامعي ليل نهار من عدم الخروج بمفردي في الحديقة. أيتها الزهرة، بل الجوهرة النادرة، إني قادمة إليك حالا. وفي ثوان كانت تحط فوق أوراقها. بدت الزهرة لعينيها غامضة متوحشة برغم جمالها ونضرتها، بل الأعجب أن يكون لأوراقها نعومة شديدة تكاد تسيل تحت أرجلها كالماء، مما جعلها تزيد إصرارا على اكتشافها. رفعت حنان جسمها وفردت جناحيها بكامل اتساعهما لتتمكن من النظر جيدا إليها، فإذا بها تسقط في قلب الزهرة العميق، فأطبقت بأوراقها عليها ليسود الظلام من حولها في هذا القبر الصغير الملون. لقد كانت الزهرة من تلك الزهور القاتلة للحشرات، كما شاء الله لها جل وعلا أن تتغذى على الحشرات والفراش. هكذا غرقت حنان في ظلام القبر الصغير الملون، فأخذت تصرخ من شدة الألم حتى إذا عادت أمها لم تجدها فوق الغصن. أخذت تحلق بين الزهور والأشجار باحثة عنها، ولكن كمن انشقت الأرض وابتلعتها. أخيرا سمعت صياحا وبكاء عرفت فيه صوت ابنتها الصغيرة، فصاحت: أين أنت يا حنان؟ أنا هنا يا أماه. هنا أين؟ أنا لا أراك. أنا هنا بداخل الزهرة الغريبة. أنقذي حياتي، أتوسل إليك. بكت الأم بكاء شديدا
فقد كانت تعلم أنها لا تستطيع إنقاذها، ولكن صديقها أبو فصاد يستطيع إنقاذها. فطارت تبحث عن أبي فصاد حتى وجدته فوق حائط الساقية، فرجته أن يفتح بمنقاره أوراق الزهرة ويلتقط ابنتها المسكينة، فمال هذا برقبته وقال بلهجة الفيلسوف: إن الحكيم من ابتعد عن مواطن الخطر، وإني لواجد في أرض الحديقة المبتلة خطرا عظيما، ومن يدري فلربما لم تحتمل الزهرة ثقل جسمي، فأكون قد خلصت ابنتك وسقطت في الأوحال عندها، وأكون صيدا سهلا لابن حارس الحديقة. ولكن قولي يا رب. فرفعت بصرها إلى السماء وعيناها غرقتان في الدموع، وهي تقول بكل اللهفة: يا رب. فإذا بدقات طبول وصياح هائل قادم من بعيد، وسحابة خضراء تسد عين الشمس. نسيت ابنها للحظة لهول ما ترى، فإذا بجرادة تسقط من الأسراب المطاردة فوق الزهرة المتوحشة، فتقرض أوراقها في لحظة لتفر حنان الفراشة السجينة التي اعتبرت كلام أمها طنينا لا فائدة منه، وليكن ما جرى لها درسا عظيما لكل صغير عنيد. نقدم لكم من سلسلة القصص المصرية الفراشة والزهرة المتوحشة، تأليف محمد صديق المزاتي، قراءة سالم عصر، إعداد وإخراج صوتي هيثم بيومي.